الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. هذه قصيدة رائعة جدا للدكتور عبد الناصر منذر رسلان. عاد الحجيج ففاحت الأجواء. عاد الحجيج ففاحت الأجواء وتزينت لقدومهم أرجاء. عادوا كما الطفل الرضيع نقاوة والنور بين المقلتين جزاء. رفعوا الأيادي للإله تضرعا وعلى الشفاه الراعشات دعاء. ذرفوا الدموع التائبات تذللا حزنا على ما قدموا وأساءوا. ومن القلوب الوالهات قصائد ما قالها صخر ولا الخنساء. يا عائدا من أرض مكة تائبا وعليك من نور الإله رداء. فالوجه من طهر اللقاء مخطب بضياء آمال يواكبها الرجاء. والحلة البيضاء تحكي لوحة غراء نعم اللوحة الغراء. هل زرت طيبة هل عيونك أدمعت فلها القلوب تهافت وحداء. هي جنة الدنيا فليس كحسنها حسن فمنها وحدها الإغراء. وأنا الذي أمضيت عمري حالما فلكم يطيب بظلها الإبقاء. أؤلام في حبي لها وهي التي في روضها قد حلت العظماء. إن كان يفتنك الجمال فقف على أعتابها زمنا فينهمر الضياء. صل على المبعوث فينا رحمة من لم تخلد مثله الأسماء. خذني إليها أستحم بنورها من فرط وجدي هدني الإعياء. لهفي على أهل البقيع وذكرهم قطفوا النجوم من السماء وجاءوا. شمس الهداية من هنالك أشرقت فضياؤها للتائهين براء. يا عائدا بشذا الحبيب ونوره ماذا وكيف فكلنا إصغاء. إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك لبيك.